السيسي عملها يا جماعة. وزي ما بيقولوا مسافة السكة ما بقتش مجرد كلمة، دي بقت جيش وطيارات رافال مغطية سما الخليج كله. الحكاية بدأت بزيارة مفاجئة للإمارات، بس اللي اتصور هناك كان طرف الخيط لملحمة عسكرية مصرية شغالة ورا الستارة من أول يوم في الحرب. السيسي وقف مع الشيخ محمد بن زايد يتفقدوا مفرزة القوات الجوية المصرية، والرسالة كانت واضحة وصريحة لإيران: إحنا هنا وموجودين بجد. المفاجأة الصادمة اللي كشفتها التقارير الاستخباراتية إن مصر ما استنتش حد يطلب المساعدة، دي بعتت قواتها فوراً ل4 دول خليجية: الإمارات، السعودية، الكويت، وقطر. الجيش المصري منتشر هناك بمعدات تقيلة ومنظومات دفاع جوي من نوع سكاي جارد أمون المحدثة، ودي وحوش بتقدر تصطاد الدرونات والصواريخ اللي بتهدد أمن الحلفاء. في قاعدة الظفرة بالذات في طيارين مصريين بيطيروا بالرافال جنب القوات الفرنسية، والهدف هو حماية العواصم العربية من أي هجوم إيراني محتمل. السيسي حب يوصل رسالة للشيخ محمد بن زايد وللعالم كله إن المصريين ما بيبقوش حلفائهم، وإن كلمة مسافة السكة اتنفذت حرفياً قبل ما حد يطلبها. إحنا دلوقتي قدام لعبة توازن ذكية جداً. مصر حاطة قواتها في وضع دفاعي عشان تحمي الخليج، وفي نفس الوقت بتبعت رسالة رزينة إنها مش عاوزة إيران تتهزم عشان مصلحة المنطقة، بس أمن العرب خط أحمر. الوجود المصري ده خلى إيران تعيد حساباتها، لأن الصدام مع الجيش المصري مش زي أي صدام تاني. تفتكروا وجود الجيش المصري في 4 دول خليجية هو اللي هيمنع انفجار الحرب من جديد، ولا مسافة السكة لسه وراها مفاجآت تانية؟